موزات الغنم مع بطاطا بوريه وصلصة الجريفي. وعملت كمان رز شرقي أو رز العزايم. أول شي منبهرون بالبهارات اللي حتنكتب تحت البوست، وعلى نار عالية كتير بقليهم على الجهتين 4 5 دقايق على كل جهة ليتحمروا معنا بهالشكل هذا. بشيلهم وبحطهم بصينية الفرن، وبنزل مكانهم كتير من البصل، كتير من الثوم وجزر وروزماري، وكمان لازم عودين كرفس بس للأسف ما كان عندي. قليتهم وضفتهم للموزات والبهارات الصحيحة اللي كله حينكتب تحت البوست، ومي ومكعبين مرق كمية وفيرة، وبغلفهم بورق الزبدة وورق ألمنيوم، وعلى فرن حامي كتير على 200 لمدة أخدوا معي 3 ساعات ونص. طلعوا عندي من الفرن. هلا بحطهم بصينية تانية وبدهنهم بخليط التحمير اللي كله حينكتب تحت البوست. دهنتهم وجهين بهالشكل هذا، وعلى نار من فوق بس على الشواية، وضربت المرقة بالمكسر لصلصة الجريفي على الزبدة وشوية زيت. مننزل الطحين منقلبه ومنضيفة عليه المرقة لحتى تتكون عندي صلصة بهالشكل هذا. ضفت لها فلفل أسود وشوية دبس الرمان، عطتها نكهة رائعة. وهي هي أكلتنا، طلعت مثل الزبدة حرفيا، كتير طيبة وكتير بتناسب العزايم. جربوها وصحة وهنا على قلوبكم وبس والله.